السلام عليكم. دونك ان شاء الله غنبداو لا سيري ديالنا في لونغ سي. على بركه الله نبداو. بيان سور لا سيري راه غتلقاو بيان سور ليان في الديسكريبسيون ديال هاد لا فيديو. اوكي بيان. دونك نبداو على بركه الله افيك بروميير اكزرسيس. Nous lançons une balle jusqu'à ce qu'il atteint une hauteur de 3 mètres. Écrivez un programme qui calcule le nombre de coups au sol avant la hauteur de 30 cm, en notant que pour chaque coup, il diminue de 7% par rapport à la hauteur précédente. Bien. يعني غنرمي واحد الكره حتى غيوصل الارتفاع ديالها 3 متر. اوكي من بعد بيان سور غتبقى تهبط كتهبط وكتطلع، يعني كتبقى تضرب في الارض وكتعاود تطلع، كتضرب في الارض وكتطلع. الهدف ديالي في هاد ليكزيرسيس هو الحساب عدد الضربات اللي غتضرب لي في الارض. اوكي شحال من مره غتضرب في الارض، ولكن عطاني واحد لا كونديسيون، خاص تو سامبلومون نحسب عدد الضربات ولكن يكون الارتفاع كبر من 30 سنتيمتر، يعني باقي ما هبطش اللي قل من 30 سنتيمتر، يعني سوبيريور على 30 سنتيمتر غنحسب عدد الضربات. بيان وعطاونا واحد الكونديسيون. اوكي ان كل مره بيان سور كضرب في الارض كتنقص ب 7% من الارتفاع اللي قبل، باسكو بيان سور كاين بزاف ديال يعني العوامل باغ اكزومبل جاذبيه. اوكي دونك كيخلي بيان سور ان الارتفاع كينقص كل ضربه، كينقص الارتفاع ب 7%، ولكن ان ارتفاع لا هوتور بريسيدونت يعني الارتفاع اللي قبل. اتونسيون باش نفهمو مزيان غنجيو هنا ونفهمكم اكثر. تفترضوا معايا ان هاد 300 cm هو bien sûr H0, c'est-à-dire le taux précédent ou le taux initial. Ok, le taux initial, pardon, le taux initial, c'est-à-dire الارتفاع البدئي. اوكي بيان. دونك tout simplement فاش غتضرب في الارض وغتعاود تطلع غتعطيني واحد الارتفاع جديد اللي غنسميه H1. دونك H1 tout simplement كيساوي H0 moins H0 fois 0,07. oui ou non؟ H0 moins 0 H0 fois 0,7 اكسيتيرا. عاوتاني غتعاود تضرب في الارض غتعاود تطلع تو سامبلومون تعطيني دوزيام ارتفاع ولا الارتفاع الثاني H2 اللي كيساوي H1 moins H1 fois 0,07 اكسيتيرا. يعني لاحظ معايا هنا فاش درت الارتفاع الثاني ما حسبتوش بدلاله الارتفاع الاول او البدئي، حسبت بدلاله الارتفاع الاول. كذلك مع الارتفاع الثالث غنحسبوا بدلاله الارتفاع اللي قبل منه. اوكي اكسيتيرا. غنبقاو غادي حتى نوصل لهاد الفورميل اللي هي HN كتساوي HN moins 1 moins 0,07 fois HN moins 1. اوكي بيان. دونك تو سامبلومون عندي HN moins 1 HN moins 1 نقدر نفاكتوري بها، يعني نعمل بها تعطيني HN moins 1 fois 1 moins 0,07 هي 0,93. اوكي بيان. دونك الهدف ديالي انني نحسب هاد الان هذا. دونك كاينه واحد الان هاد الانديس هذا اللي كاين هنا ان، بحيث ان اش ان كتكون سوبيريور على 30 و اش ان بليس ا تكون انفيريور ستريكتومون 30. دونك هذا هو الهدف ديالي في هاد ليكزرسيس. كنتمنى تكون الفكره وصلت. يعني الكره كتبقى تهبط طلع تهبط طلع، وبيان سور كتبقى غادي الارتفاع غادي وكينقص. دونك تو سامبلومون انا غنحسب بيان سور الارتفاع بحيث ان غتوصل بيان سور غتولي تو سامبلومون باغ اكزومبل ايسي. اوكي بيان. دونك هذا هو الهدف ديالي في هاد ليكزرسيس. بيان دونك نمشيو للوزيسيال ديالنا ونبداو ليكزرسيس على بركه الله. بيان سور غنستعملوا لي بوكل باش بيان سور نتعاملوا مع بحال هاد لي زيكزرسيس. اول حاجه ديكلاري بيان سور لو تور يعني الارتفاع. بيان سور غيكون دوتي فلوت. بوركوا؟ باسكو تو سامبلومون لاحظتوا معايا هنا كنضرب 0,07 0,07 نومبر ريال، يعني تو سامبلومون نومبر اللي كان هذا نومبر ريال غضربوه في بيان سور في اش 0 واخا يكون نومبر اونتي هذا راه غيعطيك ريال. اوكي هذا بيان سور غيكون ريال يعني فلوت، وكنديرو فلوت ولا دابل ولا. دونك سمحوا لي على الخط. دونك فلوت بيان. دونك يعني فلوت نسمي باغ اكزومبل اش. ابخي بيان سور باغ اكزومبل نسمي واحد الكونتور اللي غنحسب بيه بيان سور لو نومبر ديال ليكو غنسمي باغ اكزومبل ان بي ونانيسياليزي بزيرو. كذلك لو تور غنانيسياليزي ب 300. اوكي بيان. ابخي بيان سور عندي الاختيار سواء نستعمل وايل ولا دو وايل، ونقدر كذلك نستعمل فور. مي فور بيان سور كنصحكم مثلا اللي كانوا بحال هاد لي زيكزارسيس وما فرضوش عليك تستعمل فور ما تستعملش فور. بوكو؟ باسكو انا هاداك لو نومبر ديال لي زيتيراسيون انا ما عارفوش. اوكي يعني انا ما عارفش الفور خاص يكون ديجا عندك. مي بيان سور غنوريكم يعني كيفاش تعملوا، ربما يتفرض عليكم، ولكن الحالات الطارئه فقط تستعملوا الميثود اللي غندير لكم بالنسبه للفور في الحالات الطارئه. دونك نبداو بوايل. وايل دونك وايل تو سامبلومون الكونديسيون ديالي خاص الارتفاع يكون سوبيريور و ايكالا 30، يعني اش سوبيريور و ايكالا 30. دونك هذا بيان سور هي لا كونديسيون ديالنا. بيان تو سامبلومون شنو غادي ندير؟
فاش غنلقى بيان سور اش سوبيريور ايكال 30 هاد اش غيولي اش غنسوا كوا اش اوكي موان اش فوا 0,07 اوكي اولا تو سامبلومون نديرو بوين فيرغيل ندير لكم كم كومونتير اولا ندير لكم يعني اش غنسوا اش فوا 0,93 اولا كذلك نقدر ندير لكم كذلك اش فوا ايكال 0,93 بحال يعني اذا درت هادي ولا هادي راه بحال اوكي بيان ابخي يعني فاش غندير بيان سور اش غنقص منه بيان سور هذيك 7% اشنو غندير لهاد الان بي غندير لي لانكريمونطاسيون يعني غندير ان بي غتسوا ان بي بلس اولا ان بي بلس بلس اوكي دونك لانكريمونطاسيون صي دونك تو سامبلومون دابا غنحصلوا على بيان سور ان بي دونك بقى لي بيان سور لافيكشي لي اف دونك نقول لي بيان سور لو نومبر bien sûr de coups au sol et bien sûr pourcentage D et غنافيشي لي ندير واحد اونتي سلاش ان سلاش ان فيرغيل et bien sûr ان بي دونك نديرو ليكزيكسيون نشوفو واش عاد هادشي فغي ولا لا دونك مزيان لو نومبر دو كو au sol est 32 très très bien donc bien sûr هاد première bien sûr boucle نستعمل première méthode بالبوكل وايل لا ميم مانيير اللي بغينا باغ اكزومبل نستعملو لا بوكل دو وايل اوكي دونك دو وايل نفس الشيء دو وايل لا كونديسيون تو سامبلومون غتولي هنا ايسي يعني لتحت بيان سور بوين فيرغيل ضروري في البوكل دو وايل ياك ولا لا ونفس هادشي بيان سور غنكتبو ايسي باغ اكزومبل هاد المره غنستعمل هادي اوكي دونك صايي دونك دير ليكزيكسيون دونك غادي نديرو كومونتير بيان دونك نفس الريزلتا لو نومبر دو كو او سول اي 32 بيان troisième méthode غنستعمل بيان سور البوكل كوا فور بيان دونك البوكل فور لاحظوا معايا البوكل فور بيان سور فور بيان سور في اونتر لي بارونتيز كيكون عندنا 3 ديال لي بارامتر كنسيباري بي لي بارونتيز بيان بالنسبه للبوكل فور لما درتي حتى شي حاجه بيان سور في هاد لي بارامتر راه ما غيعطيك البروغرام حتى شي ايرور غادي يخدم عادي اوكي يعني ماشي بالضروره خصك تعمر اوكي بيان بالنسبه بيان سور الكونتور اللي كيتستعمل هنا ماشي بالضروري يكون اونتي يقدر يكون فلوت اوكي يعني تو سامبلومون يقدر يكون فلوت باغ اكزومبل هاد الاش هادي هو اللي غنستعملو هو الكونتور غندير هنا بيان سور غنحيد لينيسياليزاسيون باردو ديال اش غنديرها هنا ابخي لا كونديسيون هي اللي كدار هنا الوسط دونك اش خاصها تكون سوبيريور او ايكال 30 و بيان سور غندير بيان سور كوا هادي تو سامبلومون يعني اش غنبقى نقص منه اوكي يعني اش نقرر نقص في الارتفاع يعني اش فوا ايكال 0,93 ابخي غندير ان بي بليس يعني تو سامبلومون نفس الشيء يعني اش واخا ما يكونش اونتي نقدر نخدم به اوكي ولكن اتونسيون عافاكم هاد لا ميثود ما تستعملوش يعني اللي ما قالوش لكم يعني استعمل لي فور بالضبط في هاد الحالات اوكي حيت يعني فور كا بارتيكولي ديال وايل اوكي حاله خاصه ديال وايل اوكي يعني فور اغلبيه كنستعملو الا كانوا عندنا بيان سور لو نومبر ديال لي زيتيراسيون عارفينو يعني شحال ديال التكرارات بغينا يكونوا عارفينو مي هنا حنا كنقلبوا عليه عدد التكرارات هو ان بي اوكي يعني هاد لا ميثود عطيتو لكم غير باش استئناس وصافي يعني الحاله الطارئه كيف ما قلنا دونك نفس الريزلتا لو نومبر دو كو والسول اي 32 بالنسبه بيان سور هذا ماشي بالضروره نديرو هنايا نقدروا نديرو هنايا ماشي مشكل نخليو هنا خاوي هنا كذلك هذا ماشي بالضروره نديرو هنايا نديروه هنايا ونخليه تما خاوي يعني ما كاينش مشكل نفس الريزلتا دونك 32 بيان صايي دونك هادشي بيان سور اللي كاين نعطيكم بيان سور بالنسبه للانكريمونطاسيون واحد الحاجه مهمه بالنسبه قلنا لانكريمونطاسيون كاين سو انكريمونطاسيون كاين بري انكريمونطاسيون دونك تو سامبلومون سيتادير كوا باغ اكزومبل بخانت اف مثلا ان بي غانينيسياليزي باغ اكزومبل ب 8 اوكي باغ اكزومبل غندير باغ اكزومبل لانكريمونطاسيون في برانت اف يعني بورسونتاج دي سلاش ان
فيرغيل غندير باغ اكزومبل في الاول ان بي بليس بليس. دونك في نظركم شنو غيتافيتشا؟ غتافيتشا بيان سور كوا 8 و 9. نورمالمون 8 باسكو اش غيوقع؟ غتافيتشا الان بي عاد باش غتوقع لانكريمونطاسيون. يعني شي سامبلومون جيت عاوتاني من بعد وافيتشيت بيان سور ان بي ديريكتومون غنلقاوها 8. اوكي لاحظوا معايا، لاحظتوا معايا؟ يعني هنا اشنو كيوقع؟ كتافيشا الان بي عاد باش كدير لانكريمونطاسيون، كتافيشا من بعد فاش كدير من بعد كتلقى دارت لانكريمونطاسيون. مي الا درت بيان سور هاد بليس بليس افون ان بي، شوف شنو غادي يوقع؟ غتولي 8 اولا 9 باردون. يعني غتوقع ليه لانكريمونطاسيون وعاد غتافيش. اوكي بيان. صايي دونك هذا بيان سور هو بروميير اكزرسيس. كنتمنى نكون توفقت باش فهمتو اي بون كوراج.